يشار إلي بأن الصور الأولى للطائرة التي سقطت بعد انحرافها في مطار بسكرة هي الآن تظهر على الشاشة كما تشاهدون، وتحصلت عليها دزاير نيوز من شاهد عيان من مطار محمد خيدر ببسكرة، وهي الطائرة التي انحرفت كما قلت في بداية هذه النشرة، ولم تخلف أي قتلى، بل خلفت 8 جرحى من الركاب الذين كانوا في هذه الطائرة، والتي تضررت بشكل كبير. ومن شدة الصدمة فإنها انقسمت إلى جزئين كما تشاهدون في هذه الصور، والآن هي بصدد إجلائها ونقلها من المنطقة التي سقطت فيها عن طريق استخدام الرافعة وحضور جميع السلطات. أكيد أن المصالح المختصة فتحت تحقيقا لمعرفة ملابسات هذا الحادث الذي سنوافيكم بتفاصيله لحظة بلحظة في باقي أخبار الظهيرة وفي مواعيدنا الإخبارية. إذا شاهدتم هذه الصور التي تحصلت عليها دزير نيوز من شهود عيان الذين كانوا حاضرين أثناء إجلاء هذه الطائرة التي انحرفت في مطار محمد خيدر ببسكرة. وقبل أن نواصل نقاشنا في ملف الظهيرة المتعلق